كثيرا ما كنا نقول للشيعة أنه في عصر الأئمة ما كان موجود حسينيات، ما كان موجود لطميات، ما كان موجود زناجيل، ما كان موجود رواديد. وفي النهاية اعترف المعمم الشيعي ياسر الحبيب بما كنا نقوله من قبل. اثبت لي أنه في زمان المعصومين كان أكو لطمية على هذا النحو الذي يجري، كان أكو ردات حسينية على هذا النحو الذي يجري، كان أصلا أكو حسينيات في زمان المعصومين، يعني كان أكو دور خاصة أنشئت وعمرت باسم حسينية فقط لإحياء ذكرى الحسين عليه السلام؟ ما كان أكو زنجيل في زمان المعصومين؟ ما كان. هذا الاعتراف يثبت لنا ما قاله كمال الحيدري من قبل، بأن الموروث الشيعي مأخوذ من اليهودية والنصرانية والمجوسية، وأن أهل البيت براء من هذه الديانة. أي أن الموروث أو لا كثير من الموروث الشيعي، الموروث الروائي الشيعي هو مدسوس ومنقول إلينا من كعب الأحبار من اليهودية والنصرانية والمجوسية، حتى تفسير القمي